السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على الدفعة ديال شهر نوفمبر 2025 ديال الدعم الاجتماعي المباشر، فوكاش غتكون في المنصة ديال asd.ma، وايضا فوكاش غيتم دفع صرف الدفعة في الحسابات البنكية ديالكم ولا حتى يعني من الحسابات ديال الفروع البنكية. اذا كما كتعرفوا دائما في ال système ديال asd.ma، الدعم الاجتماعي المباشر، كاينه جوج ديال الخطوات. كاين الخطوة الاولى، كيدوز الدعم المنصة ديال asd.ma الخاصة بالدعم الاجتماعي المباشر، ومن بعدها كدوز الحسابات البنكية ديالكم. كما كتعرفوا، حاليا في شهر اكتوبر اللي داز كان هناك واحد التعطل في الدفعة اللي دامت واحد 3 ايام قبل ما يتم صرف الدفعة ديالها. بزاف ديال الناس يعني قال لك كيفاش هذه القضية هذه. كنبغي نقول لكم انه كان واحد الخطا في المنصة ديال asd.ma وتم الاصلاح ديالو. مبروك عليكم، في هذا الشهر هذا ديال نوفمبر 2025 الدفعة ان شاء الله غادي تشدوها ما بين 30 حتى ل 31 حتى ل 1 في هذا الشهر. كتعرفوا بان المنصة ديال asd.ma غدوز فيها الدفعة ديال شهر نوفمبر نهار 28. اليوم حنا كنصوروا هذا الفيديو نهار 25، اذا بقات لكم 3 ايام ان شاء الله غتكون في المنصة ديال asd.ma، ومن ثم غتشوفوا مبالغ مدفوعه، غتبان لكم الدفعة يعني باقه في الملف ديالكم ديال الخاص ب asd.ma، ولكن غيتم صرفها ان شاء الله حتى 30 في الشهر. ربما الشهر وقيلا فيه 30 لما كيبان لي انايا، غيتم صرفها ما بين 30 حتى ل 1 في الشهر الجاي. اذا نعاود نقول لكم، الدفعة ان شاء الله غتكون نهار 30، اما في المنصة ديال asd.ma الخاصة بالدعم الاجتماعي المباشر غتكون نهار 28. دابا 25 مازال ما كاين حتى شي حاجه. بلا ما بقيتش تقلبوا بزاف في اليوتيوب وداك الشيء، راه ما كاين حتى شي حاجة دابا حاليا، ولكن نهار 28 في هذا الشهر هذا غتكون ان شاء الله دازت المنصة ديال asd.ma، ونهار 30 مع 1 في الشهر ان شاء الله الجاي غيتم يعني دوز الحسابات البنكية ديالكم وحتى الحسابات الفرعية خاصة بالبنوك ديال التجاريه، ديال بحال مثلا Cash Plus، l'Anacash، هذو كلهم غادوز لهم ان شاء الله. يعني كدوز شوية معطلة بنهار قبل ما دوز البنوك الاخرى. البنوك بحال البنك الشعبي، بنك ديال القرض الفلاحي، MCO Bank، CIH، كدوز نهار 29 حتى 30 من كل شهر.